المتابعين ديالنا، السلام عليكم. كيف نتوما؟ بخير، مزيانين، اموركم هانيه، كلشي بخير وعلى خير، الحمد لله. طلبوا الصحة والسلامة للجميع. كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الظروف والاحوال وانتم كتشاهدوا معنا هذا الفيديو. كما كتشوفوا الاخوان، كانت الجلسة اليوم الحمد لله، اللهم لك الحمد، كانوا فيها بزاف ديال المفاجآت. اول حاجة في هذا الفيديو هذا كنبغي نشكر القضاء المغربي ديالنا، وكنشكروا القضاء المغربي النزيه، وكنشكروا الاساتذة ديالنا، وكنشكروا الوكلاء ديالنا، وكنشكروا الناس اللي كتخدم بنزاهه. كنوجهوا لهم واحد التحية كبيرة وتحية حب ومودة واحترام. ثقوا بنا الاخوان، قسما بالله ملي كنشوفوا شي واحد كيخدم بنيه صادقة وبالنيه صافية وكيدير مجهودات باش يرضي الله ويرضي المواطن ويرضي النفس ديالو، حنا كنفتخروا به. ومثال لهاد الاساتذة هادو كاينين بزاف، كاينين بزاف المثال ديال الاساتذة هادو، لا من وكلاء العمون، لا من القضاة، لا من المخزن، لا من البوليس، لا من الجدرميه. هاد الناس هادو كاملين كنكنوا لهم الاحترام وكنشدوا على اليد ديالهم وكنقولوا لهم الله يصبركم، لانكم كتسهروا اول حاجة الراحة ديال المواطنين والامن والامان، وكتسهروا دائما باش تجيبوا الحق ديال المواطنين، ودائما كنجبروا الامن في خدمة المواطن. فالحمد لله الاخوة والاخوات، دازت الجلسة زوينة، حضر فيها المحامي ديالنا، الحمد لله. المحامي ديالنا دافع بكل ما أوتي به من قوة على الكاميرات ديالنا وعلى الحاجات اللي كتثبت البراءة ديال محمد وبلال في القضية ديال السلاح الأبيض، باللي أنهم ما دايرينش وما خايفينش. وخير دليل الإخوان، شوفوا بلال خايفين هو، ياك الحمد لله راه في إسبانيا، كيمشي وكيجي، كيمتثل القضاء، ما كيتهربش، وهذا خير دليل على انه ما داير حتى شي حاجة. الاخوان والاخوات، هذا ما كيعنيش باللي ان الشهود ديال الزور مشاو شهدوا شهادة كيعني كاينه سرقه. لا لا لا، انا كنقولوا وكنعاودوا على مسؤوليتي، هذوك مجرد ديك الشهود، مجرد شهود ديال الزور، شمكاره، بليين، حشيشيين، سكيريين، ما عندهم لا دين لا ملة. ونزيدكم واحد القضية اخرى الاخوان، واش الشاهد اللي كيكون من نفس العائلة ومن نفس الفصيله وكيحمل la carte او البطاقة الوطنية ديالهم نفسها، بمعنى انهم كيحمل نفس الاسم ونفس الاصل، واش كيجوز في الشهادة؟ حنا عارفين هذاك الشخص اللي شاد الشهادة ديال الزور من العائلة ديالهم، حنا عارفين من العائلة ديالهم. وهاد النقطة هذه أكيد القضاء والأساتذة ديال المحترمين مطلعين عليها. يعني المشتكى اللي دار شكاية كيدية راه جاب واحد من عائلته باش يشهد الشهادة ديال الزور، والناس ديال الدوار كلهم عارفين باللي أنهم شاهدين الشهادة ديال الزور. ونزيدكم هما بالفم ديالهم كيعترفوا للناس ديال الدوار والدراري ديال الدوار باللي أنهم شاهدين الشهادة ديال الزور بمحمد وبلال، لأن المصير د هاد القضية هذه ماشي ساهل، جنايات. راه ما يمكنش ندخلو حنايا 3 ديال الدراري للحبس او 3 ديال الاباء من الحبس بالزور. وشكون شهد شهادة الزور؟ جوج الشمكاره، جوج الشمكاره تشوفهم ما تعطيش فيهم حتى 50 فرنك، صراولهم ما عندهم فين يوقف. ويجي واحد يأيد هاد الشهادة ديال الزور، يأيد يقول لك لا لا راهم قالوا الكلمة ديال الحق. قسما برب السماوات والارض ما هي الا شهادة ديال الزور. واخا كاينين بزاف ديال الناس باغيين يطمروا الحقيقة وباغيين يدركوا الشمس بالغربال، ولكن الشمس بالغربال والله ما تدرك، هاديك الحقيقة باينة، كاين كاميرات وكاين ادلة وزيد وزيد وزيد. صرا ما يمكنش، راه لا يجوز، ما يمكنش المحكمة الموقره بالاساتذه ديالها بالهيئة ديالها تبارك الله عليهم بالادمغه اللي عندهم ما شاء الله عليهم، انهم يرفضوا الكاميرا ديال المواطن او واحد الشخص اللي كتبين البراءة ديالو. ترى لا يقبله عقل ولا ترى. ما يقبلهاش العقل. الا واحد، الا واحد، شكون هو؟ راه هو معروف. الا واحد، شكون هو؟ راه هو معروف. ما عرفناش علاش وكيفاش، ولكن احنا عارفين علاش وكنديروا راسنا ما عارفينش علاش. المتتبعين عارفين وكل شيء عارف. حنا ما كنطلبوا حتى شي حاجه، حنا ما كنطلبوا انكم تجبدوا لنا القلب وتعطيوه لنا، ما نطلبوا انكم تعطيونا العينين ديالنا، ما نطلبوا حتى شي حاجه. حنا كنطلبوا من القضاء المغربي ديالنا النزيه انه يشد الحق ديالنا. علاش؟ لان هاد الناس بغاو يصردونا transfert للحبس، هاد الناس هادو بغاو يصيفطوا لنا transfert للحبس. والحمد لله كما كتقولوا نتوما عندكم مفاجآت وصدمات وصدمات، اي حنا بغيناكم تصدمونا، حنا بغيناكم تصدمونا، لان عنصر المفاجاة في اي لحظة يكون. قدر ربي الحبيبي شديتو علينا جميع الابواب، ما كاينش شي باب خبيثة ما دخلتونا شي فيه، ولكن خرجنا بفضل الله. بغيتو تدخلونا للحبس، ربي نجانا. بغيتو تصيفطونا transfert، ربي نجانا. بغيتو ديروا لنا اننا كنتاجروا في المخدرات وزيدوا زيدوا زيدوا، ربي نجانا. وكتغرقوا غير نتوما، شديتو علينا جميع الابواب وربي نجانا. وفي التالي دابا شكون غرق؟ نتوما. ما عرفتوش من باب اللي غتخرجوا منه، كل باب اللي مشيتوا ليه غرقتوا فيها. كيفاش غتخرجوا؟ الله اعلم. انا ما كنهضرش على البيادق، ديك البيادق اللي كيقيلوا يهضروا هنا وهنا، هادو كاع ما كيهمونا. هاد بان العربون ديالهم، بانوا كذابين وكانوا كيكذبوا كيستحمروا المتتبعين مساكين، المتتبعين كيباتوا سهرانين على الكذوب. دابا غير بغيت يجاوبوني المتتبعين ديالهم، كيفاش كتحسوا براسكم وانتم كتشوفوا راسكم كنتوا غير بيادق مطلعين المشاهدة والتفاهه لعباد الله، وفي الاخر خرجوا كيفضحوا بعضياتهم؟ المهم هذا الشيء هذا كامل ما كيهمنيش، ولكن اللي كيهمني كنشكر المحامي ديالنا الحبيب حشي، كنشكروه. علاش؟ لانه كيخدم الملف ديالنا، خدمو من قلبه وباخلاص، وخدمو بالدلائل والبراهين. شي الانسان ملي كيكون خادم واحد الملف ولا واحد القضية من قلبه، عنده ميت بس عنده ادلة وعنده براهين، ترى ما يسكتش على الحق. كذلك مثال حنايا عندنا ما يثبت، ما يمكنلاش نسكتو، ما يمكنلاش نسكتو على شي حاجة ديال الظلم وديال الزور. راه اللي ما نقبلوهش على النفس ديالنا ما نقبلوهش على واحد اخر. الحمد لله. واش غير نعطي غير مثال كما قال البارح الاستاذ ديالنا، دابا بيني وبينكم هاد بلال خاي غادي يمشي، غادي يشد pistolet وغادي يدخل على l'optique، يدخل على l'optique وغايقول له يلاه هز يدك في السماء، غيعلي يدو في السماء ديالو يقول له يلاه اعطيني الكاميرا ديالي باش نديهم المحكمه. واش هادشي يجوز؟ طبعا لا، خرقا للقانون. مزيان. واش هاد بلال غادي يمشي للبنك الشعبي، البنك الشعبي اللي هو واحد الجهاز من الدوله، وغيدخل عليهم pistolet يقول لهم جبدوا لي الكاميرا ديالي وعطيهم لي؟ طبعا لا. واش بلال غيمشي للتجاري وغيمشي للمحلات التجارية وغيضرب pistolet ويقول لهم عطيوني السيديات ديالي وعطيوني وعطيوني وعطيوني؟ الحمد لله عندنا نسخ، عندنا نسخ. واش بلال غيدير هادشي هذا؟ طبعا لا. عندنا حنا بغينا داكشي بالقانون، بغينا داكشي بالقانون. كما قال المحامي ديالنا، حنا كنا كنتقاتلوا كنتصارعوا مع الزمن على الخبرة في واحد المدة ديال 6 شهور ولا واحد المدة ديال 4 شهور، ولكن كل ما كان كيقدم المحامي ديالنا للسيد قاضي التحقيق انه تدار الخبرة على الكاميرات والمحلات والابناك وزيد والبلايص اللي داز منهم بلال في الساعة اللي كان متهم فيها واتهموا فيها، كان كيقول له، كان كيرفض له، كان كيرفض له. وعلاش كان كيرفض له؟ وشنو هو السبب اللي خلاه يرفض؟ وش من حق خلاه انه يرفض؟ حنا هادشي هذا كامل كنسقسيو الاستاذ ديالنا المحترم باش انه يجاوبنا. ولكن باش ان الانسان يقول لا خصنا نحكموا الملف انطلاقا من الاقوال ديال الشهود، فانا كنقول الشهود مرشيين وشاد الرشوه، ولا اخشى في الحق لومة لائم. الشهود مرشيين وشد الرشوه، وخير دليل وهو ان بلال خير اللحظة اللي اتهموه فيها كان في وسط الكوميساريه. جيبوا لنا الكاميرا ديال الكوميساريه، جيبوا لنا الكاميرا ديال الابناك، ديروا الخبرة على الهواتف، وجيبوا جيبوا، كاين بزاف ديال الادلة، وكاين كاميرات كاع ما تذكرت في المحاضر وكاينه وشفناها ودزنا من قدامنا وشفناها وعاينا الاماكن وشفناها. الغريب في الامر الاخوان، تصوروا بالكم ملي كنا كنمشيو عند المحلات التجارية وعند هادي وعند هادي وعند l'optique وعند هنا وعند البنكه. وكنا كنقولوا لهم الساعة والدقيقة واللحظة كنجبروا بلال هو داز. وحتى ديك الاصحاب ديال المحلات التجارية كانوا كيستغربوا، كيقولوا لنا كيفاش هادو باقي ما جاوش يديو الكاميرات، كيفاش هاد الناس هادو تاهمين السيد والسيدة هو جالس في الكاميرا. والغريب في الامر معاه اصحابه، معاه العائلة حبيبي كيبان معاه، ماشي معاه l'optique، ماشي معاهم هنايا. والغريب في الامر واللهم ان هذا منكر، اقسم بالله الا بزاف على هذا الظلم، بزاف على هذا الحقره. انا ما فهمتش، احنا ما كنطلبوا حتى شي حاجة، كنطلبوا بالحق، كل واحد ياخذ الجزاء ديالو، كل واحد ياخذ حقه، هادشي اللي كنطلبوا، ما كنطلبوا حتى شي حاجة. تا متهمني بواحد الحاجة انا ما دايرش، وانا عندي ادلة، وواحد داير ازعاج السلطات وكيكذب على القضاء وكذب على المخزن وكذب على البوليس وكذب على الجدرميه وكذب على الوكيل العام وكذب على الوكيل المالك وعلى رئيس الجلسة وكذب على قضية التحقيق وكذب، وكاين الادلة كتبين باللي انه كيستحمر هاد الهيئة كاملة وكيكذب عليهم، كاين ادلة، ومع ذلك ما باقي ما خداش العقوبة ديالو. غير باش تكونوا عارفين راه المغرب كامل متبع هذا الملف، لا من البوليس ولا من الوكلاء ولا من الدولة ولا من الجدرمية ولا من القوات المساعدة ولا الأمن الوطني ولا من الناس المهمة في البلاد اللي متبعة القنوات ديالنا، متبعة القناة ديال راديو محمد، وعارفين هذه القضية وعارفين هذا الملف. بلا ما ديروا لي فيها باللي أنكم عميقين، أنا اللي كنكون في الزنقة وأنا اللي كنخرج لبرا وأنا اللي عارف شكون كيهضر معانا. الناس كيوقفونا كيقولوا واش هذا الشيء هذا باقي ما تسالى، وكيقولوا اللهم ان هذا منكر، وكل شيء عارف، كل شيء عارف شنو كاين في الخفاء. بلا ما تدرقوا الشوش بالغربال، بلا ما تدرقوا الشوش بالغربال، الحقيقة باينة، كل شيء باين. هذا الملف هذا راه خصو يتحسب، خصو يتحسب في اقرب وقت، والحمد لله راه كاين ما يثبت، كاينه ادلة دامغة قاطعه كتبين باللي ان الشو ديال الزور كاين. انا بغيت، انا سيدي واحد الانسان مظلوم، ظلموني شي ناس، تعدوا عليا، وقفوا لي في الشارع العام، جبدوا عليا السيوفه كما كتدعوا نتوما، داو لي التليفون، هبطوني من الطوموبيل، داو لي التليفون، ركبوني في الطوموبيل وقالوا لي démarrer وسير في حالك. واش هذا يقبله عقل؟ واش هادشي اللي يقبله عقل؟ واش هادشي يقبله عقل؟ ما كايناش. اذا مجرد خطه وهمية دارت بالمساعده ديال يوسف الزروالي. ويوسف الزروالي نتوما كتعرفوه كاملين الاخوة والاخوات، مشتت اسر، مخرب بيوت، كيهمو الادسنس ويطلع المشاهدة ويربح الفلوس على المعاناة والمآسي ديال الناس. وهذا الزروالي هذا ركب في العدوى في عباد الله في المغرب، ادي عباد الله في المغرب، وهو مشى في حاله محروم انه يدخل للوطن ديالو في السبه ديال السبه ديال الغطراسه ديالو، السبه ديال حب النفس، في السبه ديال الكره، في السبه ديال الحسد والغيرة من بنادم. الله سبحانه وتعالى حبنا ابتلانا في هذه المصائب هذه، وباش يبين لكم المتتبعين المعدن والاصل ديال بنادم. هادشي كيدير اللي دارت الشا تبارك الله بدات الشا، هادشي كيدير اللي داروا هاد الناس غير باش ربي الحبيب يفضحهم، بس سيدي ربي الحبيب بين الحقيقة ديالو. شي ربي الحبيب ملي خلى هاد العصابة هادو يديروا هاد الشكايات ويتامروا والمؤامرات غير باش يبين لكم الاصل ديال عباد الله. عندكم يجيب لكم الله باللي انا حنا فاضحين، حنا غير سبب، راه ربي سبحانه وتعالى اللي فضحهم، وربي سبحانه وتعالى هو اللي بينهم على الحقيقة ديالو. هادشي هذا خصكم تعرفوها الاخوان والاخوات، خصكم تقبلوا الحقيقة كيف ما هي. راه ربي ملي كيفضح شي مجرم ولا شي عصابة باش يبين لكم الصورة الحقيقية ديال بنادم، وباش يبين لكم كل واحد والبلاصه ديالو. كم من ملاك في هيئة ابليس. دابا هذاك اللي كان كيقرط في عباد الله بن احمد، اللي كان كيقرط في عباد الله ويشوي الكبده ديالهم وياكلهم، تلقى في الشارع تقول هذا قاتل، وقاتل متسلسل داير la liste، كان كيستنى واحد من برا يدخل باش يقرضو، باش ياكلو الكلاوي ديالو ولا ياكلو القلب ديالو. واش يقبلوه عقل؟ ما يقبلوش العقل. وانتم كتشوفوا الخواتيم كيفاش كتبان. كضحكتوا، فرحتوا، زغرتوا، نشطتوا، درتو اللي بغيتو تدخلوني للحبس، ما كايناش شي طريقه اللي ما بغيتوش تدخلوني للحبس وما قديتوش. انا بغيت نوجه واحد ال message ديالي للقضاء ديالنا المغربي النزيه. هاد الناس هادو اللي دايرين هاد الشكاية بمحمد وبلال خاي وبنجيب وبغيين يسردونا transfert، هادو كيدعيو باللي انهم عندهم الفلوس، كيدعيو باللي انهم بالفلوس قادرين يشريو اي واحد جا في الطريق ديالهم، لدرجة انهم مشاو كيقولوا للراضيه اختي والنسيب كان كيقول لهم في واحد الوقيته نجيب غنخلصوا عليه فلوس وغندخلوه للحبس. انا بغيت نعرف شكون كيحكم في البلاد، بغيت نعرف شكون كيحكم في البلاد، واش القانون والامن ولا هذا الرعواني هذا؟ هذا السؤال كنوجهه للقضاء ديالنا المغربي النزيه اللي طبعا كيتمتع بالاستقلاليه وبالنزاهه. هذا الشخص هذا كيدعي باللي انه عنده فلوس وباللي انه قادر يشري اي واحد. فانا غادي نجاوبك ديال الرعواني، راه ملي كيتلاقاو الفلوس والجهل مصيبة كحلة، ملي كيتلاقاو الفلوس والجهل راها مصيبة كحلة. وقد اعذر من انظر، يا ما قلت لكم بعدوا منا وعطيونا اتساع، هادشي هذا غادي يوصل فيما لا يحمد عقباه، فيما لا يحمد عقباه. والدليل انتم الاخوان كتشوفوه، الدليل انتم كتشوفوه. ها الطريق ديال الشر فين كتوصل، الطريق ديال الشر فين كتوصل، كتدي او كتدي بالصاحب ديالها الى الهاوية. وانتم كاملين بكم مشيتوا في الهاوية، تبعتوا واحد المراة افعال ديالها شيطانية، وهي سبحان الله العظيم الشر ديالها باين لها في الوجه ديالها، الشر ديالها باين لها في الوجه ديالها. تبعتوها، هاو عندنا الفلوس، خلص الفلوس، اعطي الفلوس، دير كيشري بالفلوس، دير ايوا الفلوس، فلوس غتسالى، كلشي غتسالى، اخرها غتدخلوا ان شاء الله انتم اللي غتدخلوا الحبس. تحياتي للقضاء المغربي النازي، وشكرا للمحامي ديالنا، وشكرا للاساتذه ديالنا اللي كي خافوا الله بالمرتبة الاولى وكيسهروا على الراحة ديال المواطنين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.